السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا السيت والريزيت والفرق بيناتهم. دونك بالنسبه للريزيت شنو كدير؟ كتريزيتي ليا لي كونتور لي طومبوريزاتور وحتى لي سورتي العاديين وحتى هاد السيت هادي. وبالنسبه للسيت شنو كدير؟ كتحافظ ليا على الريزلطا لوجيك جينيرال اللي هي اون امور اللي قبل منها زعما. دونك ملي كنعطيها الان لهاد السيت دونك كتبقى محافظه ليا على ليطا ديالها، كتاكسيتا كتبقى ماكسيتيا. امتى كتريزيتا؟ حتى كنريزيتها انا كنعطيها واحد لاكسيون باش تريزيتا. دونك نشوف واحد ليكزومبل بسيط. دونك ناخذ واحد الريزو، دونك ناخذ، دونك نديرو اكزومبل بسيط بعدا كاين هو الاول. دونك ناخذ هنايا او 00، هنا ناخذ ا 00 مانتيان، هنا ا 00. دونك مزيان. دونك شناش غادي يوقع ليا في هذا البروغرام؟ نشارجي البروغرام ديالي وي مزيان. دونك البروغرام تشارجا، غندير فيزواليزي وغادي نمشي لي زونطري سورتي. دونك بالنسبه ملي غندير مودرن اش غيوقع ملي غنعطي او 00؟ دونك ملي غنعطي او 00 غتاكتيفي ليا هاد السورتي هادي تاكسيتا. دونك نشوفوها هاي تاكسيتات. دونك ملي غنحيد يديها البوطون بوسوار او 00 اش غيوقع؟ دونك بقات محافظه ليا على ليطا. علاش؟ دونك هادي السورتي عاديه بقات، حيت انا درت هنا واحد المانتيان. دونك ا 00 ديال السورتي، دونك محافظه ليا على مقارده ليا ديك، محافظه ليا على ديك السورتي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي للريزو اخر، غادي ندير فيه الاو 00 وهنا غندير بوبين سيت ونشوف شنو غادي يوقع. دونك هنا غادي ندير او 0 1. دونك هنا غندير ا 0 1 مزيان. دونك غادي نشارجي البروغرام، غادي ندير فيزواليزي وغادي نمشي ندير مودرن. دونك هنا دونك هذا الريزو اللي كاين هنا الاولاني ريزو راه هو الريزو 2. دونك بحال يا اما كندير هذا الريزو ولا ندير هذا الريزو. دونك نمشي او 00 اش غيوقع؟ دونك نمشي بعدا كاين هنا، دونك نحيد هاد السورتي هادي. دونك ملي نمشي لاو 00 اش غيوقع؟ دونك ا 00 دونك تاكتيفات ليا السورتي ا 00. نحيد دونك يديها البوطون بوسوار بقات محافظه ليا على دونك على دونك ليكسيتاسيون ديالها الريزلطا لوجيك جينيرال. دونك الاو 01 بالنسبه للاو 01 كليكيت عليها عطاتني السورتي تاكسيتات ليا البوبين. ملي غنحيد يدي على الان دونك ها هي الان راها محافظه ليا على السورتي، بقات محافظه عليها. دونك هذا الريزو راه هو هذا راه بحال تماما. دونك شنو غندير؟ غنمشي لمود ستوب. دابا هنا شنو نقدر ندير باش دونك هنا ملي بقات ماكتيفي ليا هاد السورتي باش نديزاكتيفيها ما عنديش شي حل باش نديزاكتيفيها نهائيا. دونك الحل باش نديزاكتيفي هاد السورتي هادي ولا هادي هي هاد البوبين الريزيت. دونك شنو غندير؟ غنمشي ناجوتي واحد الريزو اخر تحت هاد الجوج. دونك نحيد فيزواليزي اجوتي واحد الريزو. دونك انا ندير واحد الكونتاكت باش نريزيتي. دونك نسميه او 02. ندير هنايا واحد البوبين مثلا عفوا ندير بوبين الريزيت. دونك هاد الريزيت هادي شنو غندير بها؟ دونك غادي ندير بها لاري لهاد ا 00. دونك باش ندير بها لاري اش كندير؟ ا 00 كنعطيها نفس لادريس. دونك نفس لادريس ديال هادي دونك خاصني نعطيها دائما نفس لادريس. دونك نشارجي البروغرام ديالي، ندير فيزواليزي. دونك نمشي لهنايا ندير مودرن. شنو غادي يوقع؟ دونك نمشي للريزو الاول. دونك هذا مبقى عندي به غلط. دونك شوف انا الريزو الاول هو اللي عندي مهم، غندي نعطيه الان. شوف غادي يوقع؟ دونك عفوا خاصني دونك نمشي دونك او 01 وي نمشي للمود. دونك هاي اكتيفيا. دونك هنا عفوا نعاودها من الاول. دونك ناكتيفي السورتي. دونك راني اكتيفيت السورتي ديال ا 00. نحيد يدي على البوطون بوسور بقات ماكتيفيه. دونك باش نديزاكتيفي هاد لا سورتي هادي شنو غندير؟ ندير او 02 باش تريزيتي ليا البوبين ديال ا 00 اللي هي هادي. دونك هناش عندي او 02. دونك او 0 او 02. دونك ها البوبين تاكسيتات. دونك سي بيان. دونك شنو هنا نقدر ندير؟ نفترض دابا انا باغي ناكسيتي هادي. شنو غندير؟ غادي نمشي هنا غادي نعطيها او 01. دونك نجربو. دابا هنا غادي داك نبقى ديما ندير بهذا الريزو. دابا انا عندي غرض دابا بهذا الريزو غادي ناكسيتي هاد لابوبينات. غادي نشارجي البروغرام ديالي، فيزواليزي، سير لهنا دير مودرن. دابا نشوفو شنو غادي يوقع. دونك او 01 اكتيفا ليا السورتي ا 00 ا 01 بغيت نقول نديزاكتيفي. دونك بقى محافظ ليا على لاكتيفاسيون. دونك باش نريزيتي هاد السورتي هادي شنو غندير؟
ندير او 02 باش يريزيتي لي هاد السورتي او 02. دونك هي هادي، دونك هاي تريزيتات ليا السورتي كما كتلاحظ. دونك هذا بالنسبه للريزيت ديال دونك ديال لي بوبين. دونك عندي هاد جوج ديال لي ميثود. دونك هادي راه هو هذا الريزو راه هو نفسه هذا الريزو هذا، ونقدر ريزيتي بهذه الطريقه هذه. دونك ريزيتي هذا الريزو ولا هذا الريزو. دونك الا درت هذا الريزيتو ريزيتي بنفس الطريقه. دونك عندهم لي ميم ميثود باش ريزيتيهم. شكرا على المتابعه والى اللقاء حتى الفيديو القادم ونشوفوا حاجه اخرى ان شاء الله.